السلام عليكم واهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد. في الفيديو ده هتكلم عن هاتف اوبو رينو 7 اس اي اللي بيجيب شاشة اموليد بحجم 6.43 بوصة بجودة فول اتش دي بلس ودقة 1080 في 2400 بكسل مع كثافة بكسلات 409 بكسل لكل بوصة مع أبعاد عرض 20:9 ونسبة استحواذ الشاشة 85.1%. والشاشة بتدعم معدل تحديث 90 هرتز وبتدعم ال HDR وسطوعها بيوصل ل600 شمعة. والشاشة على طبقة حماية من نوع كورن وجوريلا جلاس 5. طول الهاتف 160.2 مليمتر وعرض 73.2 مليمتر وسمك 7.5 مليمتر ووزن 171 جرام. والهاتف بيدعم تركيب شريحتين اتصال ومدعمش تركيب كارت ميموري. أما بالنسبة للمعالج فبيجي الهاتف معالج ميديا تك دايمنسيتي 900 5G بدقة تصنيع 6 نانومتر وطرده بيوصل ل2.4 جيجا هرتز مع معالج رسوميات مالي G68. أما بالنسبة لنظام التشغيل فبيجي الهاتف بنظام تشغيل أندرويد 11 مع واجهة كالر OS 12. بيجي الهاتف ب8 جيجا بايت رام من نوع LPDDR4X ومساحة تخزين 128 أو 256 جيجا بايت من نوع UFS 2.2. أما بالنسبة للكاميرات فبيجي الهاتف بتلات كاميرات خلفية الأساسية بدقة 48 ميجا بكسل فتح عدسة 1.7. الكاميرا التانية بدقة 2 ميجا بكسل فتح عدسة 2.4 للتصوير الماكرو. الكاميرا التالتة بدقة 2 ميجا بكسل للعمق بفتح عدسة 2.4. بتدعم الكاميرات الخلفية البانوراما وال HDR والتثبيت الإلكتروني وتصوير فيديوهات 4K بمعدل 30 فريم في الثانية وفيديوهات فول اتش دي بمعدل 30 أو 60 فريم في الثانية وفيديوهات سلو موشن بجودة فول اتش دي بمعدل 120 فريم في الثانية. أما بالنسبة للكاميرا الأمامية فبتيجي بدقة 16 ميجا بكسل بفتح عدسة 2.4. بتدعم ال HDR والتثبيت الإلكتروني وتصوير فيديوهات فول اتش دي بمعدل 30 فريم في الثانية. بيجي الهاتف بسماعتين ستيريو والبصمة تحت الشاشة وبيدعم الهاتف الفيس أنلوك وبيدعم الهاتف مستشعر التسارع والدوران والقرب والبوصلة والجيروسكوب وبيدعم الهاتف الواي فاي والبلوتوث 5.2 والGPS. أما بالنسبة للبطارية فبيجي الهاتف بطارية بسعة 4500 ملي أمبير بتدعم الشحن السريع بقوة 33 واط. بيجي الهاتف بتلات ألوان الأسود والأزرق والذهبي. أما بالنسبة للسعر فسعر هاتف أوبو رينو 7 اس اي النسخة 8 جيجا بايت رام مع 128 جيجا بايت بسعر 345 دولار أو حوالي 5430 جنيه مصري. أما نسخة 8 جيجا بايت رام مع 256 جيجا بايت بسعر 375 دولار أو حوالي 5900 جنيه مصري. ودي كانوا كل مواصفات هاتف أوبو رينو 7 اس اي. لو عجبكم الفيديو ادعموني باللايك واشتركوا في القناة وفعلوا زرار الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.